سابقا في عالم جامبول الرائع. لكن المهم أن عائلة واترسون تبنوا سمكة سحرية سموها داروين، لكن أضاعوا داروين عندما سقط في الحمام. داروين! ما هذا؟ أين أنا؟ من أنا؟ أين البيت؟ كيف أعود؟ صح بسيطة، من الحمام للبحر. اسمي داروين، ضعت من البيت وحياتي تغيرت، كله محلول. لحظة، أنا ضعت، ساعدوني، كيف أعود إلى إلمور؟ صحيح، تتحدثون اللغة السمكية. كيف أعود إلى إلمور؟ واو، ساعدني لأفهم، والدتك قطة، أبوك أرنب، وأنت سمكة؟ لا، اشتروني من سيارة سحرية. وقلت لي سقطت في ماذا؟ الحمام، ذلك الكرسي الأبيض، تعرفه. ووجدت نفسي هنا لأن الأوساخ كلها تأتي للبحر. عموماً، شكراً لتوصيلي إلى الشاطئ. ولكن السمك لا يعيش على اليابسة. سأجد طريقة، الصداقة لديها حل. يبدو أنك لا تفهم ما أقوله لك. ستصبح جثة يابسة على اليابسة، هذه أحلى نكتة اليوم. ليس هناك خيار أمامي. سوف ينجح. ربما لا. أعرف كم أنت حزين، ولكن حان الوقت لي. لا، سيحتاجه عندما يعود. جامبول عرف أنه سيعود، وأشعر به هنا. تشعر به في المعدة؟ في قلبه، هو ليس مثلك، معدته حتى صدره. ارجع صديقي، أثق بعودتك. ارجع. أخبرتكم سينجح. شكراً لكم سمكاتي، والآن سأنطلق برحلة أسطورية لأعود لعائلتي. وداعاً. أنا في الطريق، أنا في الطريق، أستطيع الحياة بلا ماء، لدي عائلة وأصدقاء. أنا في الطريق، أنا في الطريق، لو كنت أصغر ما في الكون لن أتوقف مهما يكون. أنا في الطريق، أنا في الطريق، بطني يقرقر ويقول سآكل وأعود لجامبول. عبر الصحاري والوديان بين الوحوش سأمر، وسأصل لبيتي في إلمور. هذا الطريق، أبرد. قمام قلبي لجامبول سيطير ولن أستسلم مهما يصير. جامبول! صح، يسمونه سراباً، وأحياناً صخوراً. جامبول، بدأت أفقد الأمل، سأغمض عيوني لآخر مرة. اسمع جامبول، لقد فعلنا المستحيل لكي نجعلك سعيداً، ولكن لا أظن أن داروين سوف يعود. لا، أنا لن أستسلم، لأن داروين لن يستسلم، وعندما يعود سأكون بانتظاره وأركله لأشكره. أركله لأشكره. ماذا؟ لدي رجلان. ماذا يحدث لي؟ لا يمكنني الهرب منهما. لحظة، كيف سأهرب؟ إلمور. إلمور تبدو صغيرة.